سنة 1990 زار مصر باحث جيولوجي من جامعة بوسطن الأمريكية اسمه روبرت شوك دراسة أبو الهول التمثال الأضخم في العالم. كان الهدف هو دراسته من منظور جيولوجي، وكان معتقد إن المراجع على حق بافتراضها إن أبو الهول اتنحت سنة 2500 قبل الميلاد، وإن اللي نحته هو الملك خفرع. لكن علامات استفهام كتيرة فضلت محيطة بتمثال أبو الهول كانت من غير إجابة. ليه لما أزالوا كل الرمال عنه ما لقوش عليه أي نقوش تشير لعمره أو اللي نحته؟ ايه سر التآكل الواضح الموجود في جسم ابو الهول؟ وليه حجم راسه غير متناسق مع حجم جسمه رغم براعة النحات المصري؟ روبرت شوك توصل بنهاية ابحاثه الى ان ابو الهول اقدم بكتير مما هو معروف. توصل الى ان عمر التمثال بيرجع الى 10,000 سنة قبل الميلاد. أبو الهول تمثال بجسم أسد وراس إنسان، هو التمثال الأضخم في العالم اللي اتنحت من صخرة واحدة بطول 73 متر وارتفاع 20 متر، يعني حوالي عمارة طولها 6 أدوار. أبو الهول اتنحت في جسم الهضبة نفسه بإن كتل حجارة ضخمة اتشالت من حواليه، وهي حاليا اللي بتكون المعابد اللي قدامه. ورغم أعمال البحث الكتيرة اللي اتعملت عليه، لكن لسه أبو الهول تمثال غامض، لأننا ما لقيناش أي حاجة صريحة تقول لنا هو مين اللي نحته واتنحت إمتى واتنحت ليه. خلينا نرجع من الأول ونشوف قصتنا بدأت إزاي. في فترة الثمانينات كان في شخص اسمه جون أنتوني ويست، باحث حر في تاريخ الحضارات. كان بيقرأ في كتاب اسمه العلم المقدس أو سكرد ساينس لعالم رياضيات فرنسي اسمه شوالر دي لوبيتس. فوقف عند جملة شدت انتباهه، وهي إن مؤلف الكتاب كان بيعتقد إن علامات التآكل اللي على جسم أبو الهول دي سببها مية مش رياح زي ما الأثريين بيعتقدوا. طب هي المية هتيجي منين إذا كان مناخ مصر جاف وصحراوي؟ التفسير الوحيد إن تمثال أبو الهول كان موجود ساعة العصر المطيلي، وقت ما كان بينزل على مصر مطر غزير، يعني على الأقل 7000 سنة قبل الميلاد. علامات التآكل دي واضحة وأي حد يقدر يشوفها، لكنها كانت محتاجة إثبات علمي قوي. هو ما كانش قادر يعمل ده لأنه ما كانش جيولوجي، فما كانش عارف يثبت ده بشكل علمي سليم. فضل يدور على شخص أكاديمي يساعده لحد ما اتعرف على واحد اسمه روبرت شوك، بروفيسور جيولوجيا في جامعة بوسطن وخبير في تحليل الصخور ومعرفة أسباب عوامل التعرية. جون أنتوني ويست راح له، وقبل ما يشرح له الموضوع عمل معاه خدعة صغيرة. اداله صورة صخرة وقال له هل التآكل اللي في الصخرة دي ناتج عن مية ولا رياح؟ فروبرت شوك قال له بكل ثقة ده تآكل ناتج عن المية. فلما كشف له صورة الصخرة ولقى إن هو أبو الهول اتخض، لأنه عرف إن الموضوع وراه سر. لكنه اتشجع إنه يساعد أنتوني ويست في بحثه، وسافر الاثنين لمصر لدراسة تمثال أبو الهول. لما بدأوا معاينة التمثال لقوا علامات تآكل تقيلة واضحة على جسمه في شكل خطوط عريضة موجودة على ظهره وجنابه وصدره. علامات التآكل دي أي حد واقف قدام التمثال هيشوفها. كعالم جيولوجي علامات التآكل في جسمه دي ملهاش إلا تفسير واحد، إن كلام الفرنسي شوالر كان صح، وإن دي فعلا علامات تآكل ناتجة عن المية. وبكده يبقى أبو الهول اتبنى قبل أو خلال العصر المطيري في مصر، يعني أقدم من 7000 سنة قبل الميلاد، وتعرض لفترات طويلة من هطول الأمطار، وفضل جسمه لقرون في المية والوحل. وده كان السبب طبعا في تآكل جسمه المنحوت من الحجر الجيري. وبقى حاليا بالصورة دي. ظهر أبو الهول هتلاقيه منحول تماما لدرجة إنه بقى شبه مستقيم، عكس مثلا ظهر تماثيل الأسود اللي بيكون فيها منحنيات. ودي كانت أول خطوة في إثبات إن أبو الهول مر عليه العصر المطيري. الخطوة الثانية إن روبرت شوك قام بدراسة جدران حوض أبو الهول عشان يكشف أدلة تانية تعزز نظريته. معروف إن أبو الهول اتنحت في صخر هضبة الهرم نفسها، وده خلاه يظهر وكأن التمثال في وسط خندق أو حوض. لاحظ إن في علامات تعرية على الجدران. الأثريين كانوا معتقدين إن التعرية دي ناتجة عن الرياح، في حين إن الفرق كبير بين الاتنين بالنسبة للجيولوجيين. تخيل إن الحجر الجيري ده عبارة عن طبقات فوق بعض، طبقات ناشفة وطبقات طرية. لما الرياح بتهب بالآلاف السنين، الطبقات الطرية دي بتطير وبتفضل الطبقات الناشفة، وبيظهر خطوط عريضة في الأحجار. ودي موجود زيها في مباني ومقابر كتير في هضبة الجيزة. لكن الأمطار بينتج عنها شكل مختلف تماما. نتيجة نزول الأمطار بيبدأ يحصل في طبقات الصخر شقوق عمودية، وبعد مئات أو آلاف السنين بيبقى بالصورة دي. طب لو بصينا على جدران خندق أبو الهول هنلاقيه كله تعرية من المطر. وده كان تاني دليل جيولوجي على صحة نظرية إن أبو الهول كان موجود ساعة العصر المطيري. برضه ما اكتفاش وبيحاول يشوف أدلة تانية.
عملوا دراسات سيزمية، يعني دراسات أرضية أو زلزالية حوالين أبو الهول. الدراسة دي هدفها باختصار معرفة شكل وعمق التربة تحت أبو الهول من غير حفر. زي كده فكرة السونار اللي في السفينة، اللي هدفه يعرف عمق القاع بحيث السفينة تفضل ماشية بأمان. حطوا 4 مجسات حوالين جسم أبو الهول. بعد المجسات دي بتتحط بيقوم شخص بتدق على لوحة حديد لتوليد موجات صوتية. الموجات الصوتية دي بتخترق الأرض وبترجع للسطح تاني فيقيس سرعتها. عن طريق قياس سرعة الموجات الصوتية المرتدة بيعرف شكل الصخور تحت أبو الهول. إن لو تحت أبو الهول كانت الصخور ناشفة، الصوت هيتنقل أسرع من لو كانت الصخور دي متحللة. البيانات اللي رجعت له وحللها من المجسات عن صفات الطبقة الصخرية تحت أبو الهول ادت نتائج مفاجئة. إن في عمق غير عادي تحت أبو الهول ووصل ل 3 متر في بعض الأحيان. العمق ده ما كانش هيحصل لو إن المطر نزل 10 أو 20 سنة. لا، ده لازم المطر ينزل وبغزارة لمئات أو يمكن آلاف من السنين. ودي كانت نقطة إثبات جديدة ومهمة، إن مش بس الجسم والحوض هما اللي متأكلين، لا ده كمان الأرضية اللي تحت أبو الهول متآكلة من طول وجود المطر فيها. وده ما ينفعش يحصل في جو صحراوي جاف، لازم أجواء مطرية. في معبدين قدام تمثال أبو الهول، الأولاني اسمه معبد أبو الهول والتاني اسمه معبد الوادي. الاثنين استخدم في بنائهم الأحجار المستخرجة من نحت أبو الهول. يعني هو خد أحجار من خندق أبو الهول وبنى بيها المعبدين دول. الأحجار دي زي ما احنا شايفين متآكلة لدرجة إن هي شبه بايشة من المية، وواصلة لنفس الدرجة من التآكل زي أبو الهول بالظبط. وعلى طول الطريق بين الأهرامات الثلاثة هتلاقي التآكل ده واضح على حجارة ضخمة معرضة للسماء. وده بس نموذج من آلاف الأحجار المشابهة. كده اتكلمنا عن 4 أدلة قدمهم روبرت شوك: عوامل تعريف جسم أبو الهول، الشقوق في جدران الخندق، الدراسات السيزمية أو الأرضية تحت أبو الهول، والتآكل في أحجار المعبد. في أدلة تانية لكن احنا ركزنا على أهم 4 نقط. الأدلة دي وصلته من وجهة نظر جيولوجية بحتة إلى أن أبو الهول حضر العصر المطيلي، وإن عمره الحقيقي في الفترة من 7 إلى 11 ألف سنة تقريبا. صحيح هو ما حددش رقم معين، لكن معنى كده إنه لا ينتمي لعصر الأسرات، وإنه اتنحت قبل كده بكتير. وبعدين جه ملوك عصر الأسرات سنة 3000 قبل الميلاد تقريبا وعادوا اكتشافه واستخدامه. الطرح اللي قدمه دكتور روبرت شوك كان طرح جيولوجي صرف، فلو عايز أرد عليه وانتقده مش هينفع أقعد أقول له أنت أكيد عايز تشوه الحضارة المصرية. الكلام ده مش هينفع. طالما الراجل بيتكلم جيولوجيا فلازم ارد عليه جيولوجيا، غير كده يبقى تضييع وقت. العالم المصري دكتور فاروق الباز استاذ في مركز الاستشعار عن بعد في جامعه بوسطن، يعني زميل لدكتور روبرت شوك. دكتور فاروق الباز متمسك ان ابو الهول اتنحت سنه 2500 قبل الميلاد زي ما اتعلمنا كلنا من واحنا صغيرين. بس موضوع الميه ده عامل مشكله، مش لاقيين له تفسير غير ان هو مطر. فدكتور فاروق طرح فكره ان التآكل ده ناتج عن الميه فعلا، لكن ممكن تكون ان هي ميه فيضان النيل، وان حصل ارتفاع لمنسوب الميه الجوفيه بسبب الفيضان ملأ حوض أبو الهول لسنين وسبب التآكل ده. الحقيقة فكرة كويسة لكنها ما صمدتش كتير، وروبرت شوك رد عليها بسرعة إننا لو بصينا على جدران الحوض هنلاقي التآكل ده متدرج من فوق لتحت. معنى كده إن المية نزلت من فوق لتحت مش العكس، لأن لو العكس التآكل مش هيبقى بالشكل ده. الحاجة التانية إن أحجار المعبد قدام أبو الهول عالية، بعضها بيوصل ل 4 أو 5 متر، استحالة مية الفيضان هتوصل لها. طب هي تأكلت إزاي؟ مفيش تفسير غير ان ميه المطر هي اللي ممكن تاثر فيها، واتقفلت النقطه دي على كده. طب اذا كان عمر التمثال اقدم من 7000 سنه قبل الميلاد، فمين اللي نحت ابو الهول؟ شاع في المراجع ان اللي نحت ابو الهول هو الملك خفرع صاحب الهرم الثاني. طب اشمعنى يعني خفرع بالذات؟ في سببين خلت الاثريين يتبنوا الفكره دي. السبب الاول ان تمثال خفرع وصل عليه سنه 1860 في معبد الوادي اللي قدام ابو الهول ده. فجه عالم الاثار الامريكي جورج رايزنر في الثلاثينات قال طالما لقينا تمثال خفرع في معبد الوادي يبقى هو اللي عمل معبد الوادي، واكيد برضه هو اللي نحت ابو الهول. واتخذ الراي ده واصبح معلومه ثابته. السبب الثاني ان العلماء قالوا ان وجه ابو الهول هو صوره خفرع. بناء على النقطتين دول اعتبر الاثريين ان ابو الهول هو خفرع، ولو فتحت معظم المراجع عن ابو الهول دلوقتي هتلاقي بيقول لك ابو الهول يساوي خفرع. All Egyptologists, and especially everyone who studied the Sphinx, and all the archaeological evidence that we have, dated the Sphinx back to 4,500 years ago, which is the time of Khafren, the builder of the second pyramid at Giza. طب تعالوا نشوف صحة النقطتين دول. مش معنى ان تمثال خفرع يتلاقى في معبد قدام ابو الهول يبقى هو اللي نحت ابو الهول. معبد الكرنك مثلا بنلاقي مقصورتين جنب بعض بالظبط، اللي عمل دي ملك واللي عمل دي ملك تاني خالص. فكون ان لقينا التمثال في معبد قدام ابو الهول دي لوحدها لا تكفي ان هي تبقى دليل ان هو اللي نحت ابو الهول. النقطه الثانيه هي تشابه خفرع وابو الهول.
جون أنتوني ويست ما اقتنعش ان ابو الهول شبه خفرع، لكنه كان عايز ينفي الشبه ده بطريقه علميه، فاستعان بخبير في ملامح الوجوه محقق اسمه فرانكو دومينجو من شرطه نيويورك، ليه خبره طويله في دراسه ملامح الوجوه. سافر فرانكو دومينجو لمصر واستخرج التصريحات اللازمه لدراسه ملامح وجه ابو الهول وتمثال خفرع الموجود في المتحف المصري. بعد دراسه مستفيضه لملامح التمثالين خرج بنتائج توضح الاختلافات بين ابو الهول وخفرع. ابو الهول مثلا حجم عينيه اكبر واوسع من عينين خفرع، وعرض الفم اكبر. لما درس جانب الوشوش لقى كمان فروقات اقوى، ان الزاويه بين الدقن والعين اكبر من الضعف عند ابو الهول بسبب بروز فكه. القدماء كانوا فنانين في النحت، فلو كانوا عايزين يعملوا تماثيل زي بعض بالظبط كانوا عملوها، زي تماثيل اخناتون مثلا، تماثيله كلها شبه بعض بالظبط، او تابوت وقناع توت عنخ امون. حتى لو في اختلافات المفروض تبقى اختلافات طفيفه، لكن الواضح ان الاختلافات بين ابو الهول وخفرع كبيره، واي حد هيقارن النهارده بين صورهم هيلاقيها فعلا غير بعض. هنلخص النتيجه بجمله للعميد الاسريين الدكتور سليم حسن بعد سنين من البحث والحفائر عند ابو الهول: لم نصل حتى الآن إلى نتيجة نطمئن إليها ويقطع بصحتها عن عصر أبو الهول ولا عن من قام بنحته، ولم نعثر على نقش واحد من عصره يوضح لنا هذه الناحية. ولقد كان المصريون القدماء أنفسهم في عهد الدولة الحديثة في جهل تام بكل ما يتصل بأثر، ونشك في أن واحد منهم كان يعرف ما نعرف نحن من حقائق عن تاريخ أبو الهول. المتحف المصري في نفس قاعة خفرع في لوحة حجرية اسمها لوحة الإحصاء أو انفنتوري ستيلا. اللوحة دي عاملة مشكلة لأنها بتتكلم إن خوفو عمل عدة إجراءات في منطقة الجيزة، من ضمنها خد بالك بقى من الجملة الجاية دي: مراجعة خطة إصلاح وتزيين أبو الهول. ده اللي مكتوب في اللوحة. خوفو اللي هو قبل خفرع هيصلح أبو الهول. معنى كده إن أبو الهول كان موجود وقت ما خوفو جاي للحكم، وشوف أبو الهول كان موجود قبله بكام سنة عشان يحتاج إلى إصلاح وترميم. الألماني دكتور بروكش مثلا قال له إن بناء على اللوحة دي فالملك خوفو شاف أبو الهول، وبكده ابو الهول موجود قبله. حاليا بيتم نقد اللوحه دي بحجه انها اتكتبت في عهد الاسره 26، يعني بعد موت خوفو ب 2000 سنه. طب وايه المشكله؟ واللي كتبها ناس برضه من مصر القديمه، واكيد كتبها بناء على معطيات عنده، لكن تجاهل اللوحه دي بيحصل بسبب الاصرار على الربط بين ابو الهول وخفرع. ليه راس ابو الهول مش متناسقه مع جسمه؟ لو بصينا لابو الهول من الجنب هنلاقي راسه صغيره مقارنه بجسمه. تمثيل ابو الهول الاصغر الموجوده في المتحف المصري او غيرها متناسقه وفي قمه الجمال. طب اشمعنى يعني ابو الهول ده اللي مش متناسق؟ هنا طرح روبرت شوك وجون أنتوني ويست فكرة جريئة إن راس أبو الهول دي مش هي الراس الأصلية بتاعته، وإن الراس الأصلية ساء حالها عبر الزمن فأعاد ملوك عصر الأوساط نحتها مرة تانية ويمكن عدة مرات، وده سبب خروج الراس بحجم صغير مقارنة بالجسم. واللي بيأكد الرأي ده إن راس أبو الهول حالتها أفضل من جسمه، يعني لو قربنا هنلاقي فعلا إن حالتها أفضل بكتير من جسم المتأكد، رغم إن الطبيعي إن الراس تكون أسوأ حالة من الجسم او على الاقل زيه، لانها اول حاجه هتتعرض للرياح والامطار. فراس ابو الهول ما كانتش كده زمان بسبب التعريه اللي حصلت وبسبب الامطار، وعين نحتها على صوره شخص معين لحد النهارده احنا مش عارفين هو مين. في خلاف اذا كان تمثال ابو الهول كان راسه الاصليه راس اسد ولا راس انسان، لكن المؤكد ان مش دي هي الراس الاصليه لابو الهول. ابو الهول زيه زي كل الاثار المصريه حصل له اعاده ترميم من قبل عصور مختلفه. الدوله الحديثه عملت عليه ترميمات، بعدين البطالمه والرومان عملوا عليه ترميمات، بعدين جينا احنا في اخر 100 سنه وعملنا عليه ترميمات، ولحد النهارده الترميمات مستمره عليه وحجاره الترميم لسه باينه عليه. ومش معنى ان الاسره الرابعه عملت عليه ترميمات ان هم اصحابه، لكن اصحابه اقدم من كده بكتير. دكتور سليم حسن بيقول عن المؤرخ الروماني بليني انه كان بيعتقد ان ابو الهول اقدم من عصر الاسرات، وانه من حقبه اتباع حورس. ونقلا عن ماسبيرو انه قال: قد اعتلى ابو الهول العظيم حارسا على اقصى الشمال منذ عهد اتباع حورس. ففي بعض المؤرخين والعلماء كانوا معتقدين ان ابو الهول فعلا اقدم من عصر الاسرات. هل في ابو الهول تاني ولا هو واحد بس؟ احد الامراء في مصر القديمه كان في رحله صيد، وبعدين قرر يرتاح شويه عند ظل راس ابو الهول. فلما نام ظهر له ابو الهول في الحلم وبشره انه هيبقى ملك على مصر. طلب منه ان لما يبقى ملك انه يرفع عنه الرمال. الامير ده بقى بعدين الملك تحتمس الرابع، وازال فعلا الرمال عنه وعمل صوره عشان يحميه من زحف الرمال في المستقبل. وكتب القصه دي في لوحه جرانيت قدام ابو الهول اسمها لوحه الحلم. الغريب في اللوحه دي بقى انها مرسوم فيها تحتمس الرابع وهو بيقدم قرابين الاثنين ابو الهول مش واحد.
فهل دي اشاره لوجود تمثال تاني لابو الهول؟ تماثيل ابو الهول في اغلبها ثنائيه، يعني لو بصينا مثلا على طريق الكباش هنلاقيه يمين وشمال. لو بصينا على عمود السواري هنلاقي تمثالين لابو الهول. في معبد الاقصر يمين وشمال، وهكذا في اماكن كتير. فليه ما يبقاش برضه في 2 ابو الهول عند الجيزه؟ سنه 1920 فليندرز بيتري، واحد من الانجليز الاوائل اللي بحثوا في الحضاره المصريه، خطر في باله ان هما ممكن يبقى فعلا 2 ابو الهول مش واحد، والاتنين على نفس الخط زي اللي مرسومين في لوحه الحلم. فقرر انه يدور عليه، فضى ظهره لابو الهول في الجيزه وفضل ماشي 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 في خط مستقيم بيدور على اي اثر لابو الهول التاني لحد ما عبر النيل وفضل مكمل على المعادي اللي ساعتها كان معظمها مزارع لحد ما وصل لاطراف الصحراء الشرقيه، لكنه ما لقاش اي حاجه تدل على وجود ابو الهول التاني. استاذ بسام الشماع باحث مصري وبرضه دور في الموضوع ده، وحدد مكان افتراضي لابو الهول في المكان ده بناء على مراسلات مع وكاله ناسا. ناسا بعتت له صور مسح للمنطقه، قالت له ان في المكان ده جسم حجري منحوت بواسطه الانسان او الطبيعه، يعني مش عارفين بالظبط. هو بيعتقد ان ابو الهول التاني نظريا موجود في المكان ده، واصدر كتاب بعنوان ابو الهول التاني وثق فيه كل الادله والصور بتاعت ناسا وغيرها. لكن عشان ما فيش تصريح بالحفر للاسف الموضوع وقف. ومن الناحيه التانيه دكتور زاهي حواس رد وقال اننا دورنا في المكان ده قبل كده وما لقيناش اي حاجه، ولحد دلوقتي النظريه دي ما زالت معلقه وما اتثبتتش. روبرت بوفال اللي شرح نظريته الحلقه اللي فاتت واللي قال فيها ان الاهرامات بترجع الى تاريخ 10500 قبل الميلاد، دور برضه في الموضوع ده وكان معتقد ان في ابو الهول تاني، لكن مش عارف هو فين بالظبط. ابو الهول اسمه الاصلي حور ام اخت، بمعنى حورس في الافق. طب حورس في الافق فين؟ فرجع ببرنامج الكمبيوتر اللي كان شغال عليه لسنه 10500 قبل الميلاد عشان يشوف شكل السماء قدام ابو الهول. اول ما رجع شاف حاجه ثبتته، رفع سماعه التليفون عشان يتصل بصاحبه جراهام هانكوك وقال له انت مش هتصدق انا لقيت ايه. عرف بوفال فين ممكن يبقى ابو الهول التاني، نجوم كوكبه الاسد. لما رجع روبرت لعصر بناء الاهرامات 10500 قبل الميلاد، لاحظ ان كوكبه الاسد بتظهر قدام ابو الهول بالظبط في نفس الفتره. ابو الهول اللي معروف انه تجسيد لقوه الاسد وان جسمه جسم اسد، وده معناه ان ابو الهول والاهرامات الاثنين بتنتمي لحضاره واحده بزمن واحد في فتره تعرف فلكيا بعصر الاسد. ولو رجعنا ل 2500 قبل الميلاد هنلاقي كوكبة الأسد لا يمكن تيجي قدام أبو الهول بأي طريقة. يبقى أبو الهول لما كان بيبص للشرق ما كانش بيبص لشروق الشمس ولا حاجة، ده كان بيبص لصورته في الأفق. وده دليل جديد على قدم منطقة الجيزة، وإن في فترة 10500 قبل الميلاد منطقة الجيزة كانت وكأنها مراية للسماء. وزي ما قلنا إن إزاي نهر النيل كان مطابق لضرب التبانة والأهرامات السبعة مطابقين ل7 نجوم في السماء، كمان أبو الهول مكافئ لنجوم الأسد. والتطابق ده بيتكرر كل 26,000 سنة اللي هي الفلكيين بيسموها السنة الكبرى. ويمكن يظهر قدام حاجات تانية ما اكتشفناهاش، ولذلك في موضوعنا الآثار ده خطير جدا، سواء نقل معابد أو نقل مسلات، لأننا مش عارفين الحاجات دي قدام ممكن نكتشف منها ايه. لأن القدماء لما بنوا كانوا بيختاروا الأماكن دي لسبب عندهم، تغيير مكان الأثر ده بيضيع الدليل. وبكده يبقى اتحدت نظرية روبرت بوفال مع نظرية روبرت شوك، ورجع الاثنين بآثار منطقة الجيزة الأهرامات وأبو الهول لعمر 10500 قبل الميلاد. في أوائل التسعينات شرح روبرت شوك النظرية أمام علماء الآثار عن قدم أبو الهول، طبعا اترفضت وتموا وقتها إنه مجنون وقالوا نظريتك دي سخيفة جدا. دكتور مارك لينر وصف الفريق بإنه جاهل وعديم الإحساس. دكتور زاهي حواس قال عن النظرية دي هلوسة أمريكاني. لكن روبرت شوك كان عنيد جدا،
ومتمكن من مجاله كجيولوجي، وفضل مصر على نظريته ونشرها في كتاب The Great Sphinx أو أبو الهول الكبير. وبعد كذا سنة أصدر كتاب بعنوان Origins of the Sphinx أو أصول أبو الهول، وحط فيه شوك نظريته مع روبرت بوفال عن أبو الهول وعمره الحقيقي. رأيي الشخصي أن روبرت شوك غلطوا غلطتين في نظرياته. أولاً إن هم فصلوا الأهرامات وأبو الهول عن باقي الآثار المصرية، واعتبروا إن اللي عملهم حضارة مختلفة عن باقي الآثار، ودي كانت نقطة ضعف، إن هم ما قدموش تصور كامل. يعني زي ما يكون كده ناس جم بنوا الأهرامات وأبو الهول وراحوا ماشيين، طب فين المعابد؟ فين النقوش؟ فين المقابر؟ مارك لينر في مناظرة استغل نقطة الضعف دي. If it was built by a civilization or a culture that is that much earlier, where is the other evidence of this culture? Show me a pot shard, show me a tomb, show me an inscription, show me any other piece of sculpture, show me any archaeological site that dates to this period. الغلطة التانية إن في تكرار كتير لكلمة أطلانتس، أطلانتس أطلانتس أطلانتس، عمال على بطال من غير أدلة كافية، وإن اللي نجوا من قارة أطلانتس اللي غرقت اتنقلوا بعلومهم لمصر وأسسوا لحضارة جديدة، والكلام ده لحد دلوقتي أدلته مش موجودة. فالموضوع إن هما بيقولوا إن المنطقة دي عمرها أكتر من 10,000 سنة قبل الميلاد، المؤرخين يقولوا لهم من 10,000 سنة قبل الميلاد ما كانش في حضارة هنا، فالتانيين يردوا يبقى دي حضارة مفقودة، لحد ما نعرف مين دول هنسميها الحضارة المفقودة. مصر مرت في بدايتها بعصر يسمى عصر الآلهة، وحورس ابن إيزيس وأوزيريس هو آخر الآلهة دي، وتخلى عن دوره لصالح سلالة من الملوك الأقوياء، وتكفل هو بحمايتهم ليبدأ عهد أتباع حورس أو شمس حور. وأنا بعتقد إن ملوك شمس حور هم ملوك فترة العصر الذهبي للحضارة المصرية، وإن فترة وجودهم بتتطابق مع فترة بناء الأهرام وأبو الهول، ومعظم المعجزات اللي احنا شايفينها دي اتبنت بيهم مش بواسطة الأسرات، ورغم إن مفيش سنوات محددة ليهم لأن الرقم ده ضايع من بردية تورين، والأرقام اللي على النت دي معظمها استنتاجات، إلا إننا كنا عارفين إن هم موجودين قبل عصر الأسرات وحكموا على الأقل 5000 سنة حسب ما نقل لنا يوسابيوس القيصري عن مانيتو. بعد خروج نظرية بوفال عن عمر الأهرامات ونظرية شوك وأنتوني ويست عن عمر أبو الهول في أوائل التسعينات، نقدر نقول إن حصل انقسام حوالين الحضارة المصرية، نتج عنها ظهور تيارين عكس بعض. التيار الأول هو التيار الرسمي، وده التيار الأكبر والأشهر، ناس الشيك، رؤساء أقسام التاريخ والآثار في الجامعات وأمناء المتاحف، واللي بيتحدثوا باسم الآثار في المحافل الرسمية. أشهر أسماء منهم دكتور زاهي حواس، دكتور مارك لينر، دكتور راينر شتادلمان، دكتور بوب براير، دكتور سليم إكرام، وغيرهم كتير. التيار ده بيتبع الرواية الرسمية اللي مكتوبة في المراجع من عشرات السنين، وملخصها إن الحضارة المصرية بدأت حوالي 3500 قبل الميلاد، وإن ملوك عصر الأسرات هم أصحاب الأهرامات والمسلات والمعابد الموجودة، وإنهم استعملوا أدوات بدائية في البناء والنحت زي الشاكوش والأزميل والزحافات والروافع الخشبية، وإن الحضارة المصرية انهارت تدريجيا على مدار مئات السنين بسبب ضعف الدولة المركزية وبداية دخول الأجانب وغزو البلاد من الفرس والإغريق والرومان، لحد ما وصلت للانهيار التام والاندثار. التيار الثاني بيقدم رواية مختلفة تماما عن التيار الرسمي، وهتلاقيهم في الكتب باسم مودرن ستريم أو التيار الحداثي. أشهر أسمائهم هم جراهام هانكوك، جون أنتوني ويست، كريستوفر دان، روبرت شوك، وروبرت بوفال، وغيرهم كتير، وفي منهم مصريين، وبيقدموا براهين فلكية وجيولوجية وعلمية تثبت إن في حلقة هامة مفقودة من تاريخ الحضارة المصرية عمرها 10,000 ل 12,000 سنة قبل الميلاد، وإن الحضارة المصرية وصلت لقمة تفوقها في الفترة دي، وإن أصحاب الحقبة دي هم بناة الأهرام والمسلات والمعابد والتماثيل الضخمة، وإنهم امتلكوا تقنيات وعلوم متطورة مش بدائية لسه لحد دلوقتي مش عارفين نوصل لها، وإن الحضارة المصرية ما انهارتش تدريجيا، لا دي انهارت فجأة بسبب كارثة مدمرة، وإن عصر الأسرات جم بعدهم بآلاف السنين وأعادوا اكتشاف واستخدام التماثيل والتوابيت والمعابد والمسلات اللي الحقبة القديمة كانوا عاملينها. الكارثة اللي بنتكلم عليها دي ليها شواهد كتير، لكن أهمها 3. أولا وجود عدد كبير من المعابد المهدمة والأهرامات المتدمرة والتماثيل المكسرة في معظم المواقع الأثرية، لدرجة إن السياح دايما بيسألوا هو ليه كل حاجة متكسرة كده؟ فواضح إن النهاية ما كانتش عادية، الموضوع أكبر من دخول الهكسوس والفرس. الشاهد التاني إن في أعمال هندسية كتيرة متوقفة، أهرامات غير مكتملة، توابيت غير مكتملة أو مش موجودة في أماكنها الصح، زي ما يكون أصحابها كانوا ناويين يكملوها بس ما لحقوش. الشاهد التالت هو انقطاع العلوم، كنا بنبني أهرامات وبنعمل مسلات وفجأة ما بقناش عارفين الحاجات دي بتتعمل إزاي ولا إيه فايدتها الحقيقية، وكل ده هنشوف تفاصيله في الحلقات قدام. طبعا التيار التاني ده فيه هجوم عليه واتهامات ليه دايما لأنه بيهدم الرواية الرسمية، لكن روايته فيها شيء كبير من العقل والمنطق. وبما اننا احنا صغيرين بنتعلم ونسمع ونقرا مناهج وروايات التيار الرسمي، فاعتقد ان جه الوقت اننا نشوف المجموعه التانيه دول بيقولوا ايه، بيفكروا ازاي. نشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.